فضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف، بعض الملحدين الماديين ينكرون البعث بعد الموت. ما تقييمكم للشبهات التي يستندون إليها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، وبعد. القرآن الكريم مملوء بطرح هذه الشبهات والرد عليها في حوار عقلي من الدرجة الممتازة جدا. المنكرون للبعث، وطبعا إنكار البعث هو فرع عن إنكار الله سبحانه وتعالى، يحبس فيه الملحدون، لأنه طبعا إذا لم تكن هناك إله عدل حكيم سيقيم العدل في الدنيا وفي الآخرة، إذا ولم يكن هناك خالق فإذا المسألة مادة والإنسان مادة، والمادة ستتحلل، يعني سيلحقها الفناء لا مناص، ثم بعد ذلك إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. الذي ينكر البعث هو الملحد الذي لا يؤمن بوجود الله سبحانه وتعالى، ولا يؤمن بعدله ولا بثوابه ولا بعقابه في الدار الآخرة، ولا يؤمن أصلا بمسألة البعث، لأنه أنكر. لأن كما قلنا احنا البعث ده فرع الإيمان بالأنبياء، ووجود النبي فرع الإيمان بالله سبحانه وتعالى. فهو إذا أنكر الأصل فما ترتب على هذا الأصل وما ترتب على الفرع الذي ترتب على هذا الأصل كله يتهاوى. هؤلاء يعني قدماء ومعاصرون ومستقبليون، وإلى أن تقوم الساعة سوف يوجد هذا النمط من التفكير ما وجد انحراف الإنسان عن المعرفة الصحيحة. المنكرين للبعث لهم، يعني لا نستطيع أن نقول لهم أدلة، ولكن لهم شبهات كثيرة ممكن يعني نوجزها في شبهتين أساسيتين. الشبهة الأولى أن هو كلها تدور على الاستبعاد. هنا الملحد الذي يعتمد على الاستبعاد كدليل وليس على الاستحالة العقلية كدليل، وهذا هو فرق ما بين المؤمن والملحد. الملحد إذا لم يرى شيئا لم يتعود عليه ينكره ويقول أنا أنكر ذلك لأنني لم أره. حتى يعني معنوا في دليل العلية، وحتى هيوم وهو من أكبر يعني الفلاسفة الإنجليز في القرن ال18، لكن من كبار الفلاسفة الحسيين أو الذين أنشأوا وقادوا المدرسة الحسية في الفلسفة. وهيوم هذا لما سئل بأنه أنت شفت مصنوع من غير صانع، قال والله أنا لما شفت الساعة دي لها صانع مرة واثنين وشفته بعيني آمنت بأن لها صانع. شيء عجيب. وخذ بالك هؤلاء الفلاسفة قادوا يعني أمم في هذا الطريق، لأن هذه الأمم ساحتهم كانت تخلو من معرفة الحق سبحانه وتعالى، واسمه الحق. الاستبعاد هو حجتهم، ما أستبعده لا أؤمن به. هذه هي المشكلة. رغم أن الاستبعاد ظني، الاستحالة هي القطعية. إنهم إلا يظنون. يعني بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. وهذا الكلام يعني من 1400، وقبله حوارات الأنبياء سيدنا عيسى وسيدنا موسى عليهم السلام ونوح وإبراهيم ويعقوب ونوح كلها وآدم نفسه. ولذلك كما قلنا الدين دين واحد من آدم إلى محمد صلى الله عليه وسلم، وما بينهما ورسالات. والإسلام هو ليس دينا منفصلا، الإسلام بالرسالة الأخيرة في الدين الإلهي الواحد. على كل حال الاستبعاد هو المنطق. استبعدوا إيه؟ قال أنا أستبعد أن الجسد بعد أن يفنى ويتحلل يعود مرة أخرى. وبعدين هو ينكر عودة الأرواح بالضرورة. إذا انطلق من هذا المنطلق أنه أو رقم واحد أن الإنسان ليس روحا وجسدا وإنما هو جسد. طبعا احنا تعرضنا للمشكلة دي تالي في البرنامج الآخر. المادي الملحد وجه بمسألة الروح أو مسألة العقل أو مسألة الفكر بشكل عام. يعني إذا كانت المسألة مادة فمادة، فإحنا الإنسان فيه شيء غير المادي. ماذا تقول؟ يعني من أين جاء؟ لا يمكن أن يكون قد أتى من المادة. طبعا في إجابات ماركسية وإجابات أن العقل أو التفكير مادة ملطفة. اضطربوا تماما لأنهم كانوا أمام شيئين مختلفين تمام الاختلاف، من حيث التكوين، من حيث الوظائف،
من حيث الإدراكات، من حيث الإبصار وعدم الإبصار، من حيث السمع وعدم السمع، من حيث كما قلت التفكير وعدم التفكير. وقالوا فسروا لنا من أين جاء هذا النوع الثاني. فطبعا هم لم يعني منطلقهم المادة، ليس في أيديهم أي شيء آخر حتى يفسروا به هذا الأمر. فكانوا مضطرين لأن يفسروا الروح والعقل، أولا نفوها تماما، لكن لم يستطيعوا أن ينفوا الإدراك الإنساني والمشاعر الإنسانية. فلهم يعني نظريات مضحكة في محاولة الربط بين المادة وبين أو كون المادة تنتج شيئا لا ماديا اللي هي الروح. اللي هي الروح. المادي إذن لا يعترف بأن في الإنسان روحا، ولا يعترف بأن في ليه غير أنه هو هذه الأعضاء وهذه الأجهزة، وهذه الأجهزة حين تعمل ينتج عنها، وأن التفكير ده هو نشاط كهربي أو نشاط إفرازي أو يعني كيميائي. الروح عنده ده إفراز يعني إفراز في المخ يا كهرباء في المخ. طب برضو أنا وراك، الإفراز ده إيه يعني؟ إيه اللي خلى الإفراز من غدة يعني أو من جزء مادي في المخ؟ أقول لي أيوة. طيب السؤال وراك، الجزء المادي ده مادي، كيف يخلق لا مادة من مادة؟ طبعا في يعني دعنا من هذه المسألة الآن، ولأصور مذهب الملحد أنه لا يعترف بالروح. فإذا مات الإنسان لا تقول له الإنسان حيرجع، وبالتالي فيش روح خالص علشان تقول له ترجع الروح أو لا. اجتهاد العلماء في البحث عن كيفية عمل المخ على سبيل المثال أو كيفية عمل الأعضاء، ده احنا بنعتمد في الاستدلال على إفلاس التفكير الإلحادي على العلم. أنا معاك. كل هو حتى الآن تعرف الإدراك إيه؟ مش معروف. إذا كان في، أنا أقول لحضرتك في أكثر من نظرية، نظرية الكهرباء، نظرية الإفراز الكيميائي، نظرية مسائل يعني. لأن العلم ومعلش اسمح لي يعني إذا خرجنا عن الموضوع. لا بالعكس سؤال مهم. هذا مهم. العلم يفسر لك ما هو موجود. إنما إذا كانت علة أخرى بعد ما هو موجود ليست مادية، هيعرفها من فين العلم؟ العلم عكازه الطاولة والمختبر والتجربة وحتى الأشياء الملموسة. يعني العلم لا يفسر غيبيات. مستحيل. مستحيل. ولذلك أسميناها سمعيات. هذه هي مشكلة الملحد، أنه يحكم ميزان المحسوسات في الغيبيات. يا سيدي ده ميزان المحسوسات، ده ميزان الطاحون عندنا اللي كانوا يحطوا عليه أردب يوزنه، لكن لو حطيت عليه قطعة ماس صغيرة ما بيحسش بيها. القضايا الغيبية بالنسبة للعقل هكذا يوجه فيها اعلم كذا اعلم كذا، لأنه لو ترك لا يمكن. ولذلك ليس من حقه أن يرفض ما دام مسلماته محفوظة لي، ما دام هو كل ما جاءه من هذه المعلومات في إطار أنه يعني لا يجد بأسا في أن يؤمن به، ده المطلوب منه. لكن أن تحكم المحسوس في اللا محسوس، هذا غير يعني ده ليس منطقا. المادي يقول لك أنا لا أؤمن إلا بالشيء الذي يوضع على هذه الطاولة وأراه أو أسمعه أو إلى آخره. الإيمان بالله ده إذا غاب تضطرب الدنيا، يضطرب العقل وتضطرب الدنيا. زي ما احنا دلوقتي بنشوف ما يحدث من كوارث للإنسان وللشعوب وللأرض وللفقراء، ومن السطو والمسلح والمقنن، كله ده لأنه فيش إيمان بالله حقيقة. في إيمان حولك مادة. فلنعد إلى استبعاد المادين. إذن قامت شبهات المنكرين للبعث على فكرة الاستبعاد. استبعاد أن يعود الجسد إلى ما كان عليه. واستبعاد مش استبعاد، استحالة، لأنه فيش روح. واستبعاد أن تكون هناك روح تعود إلى يبقى إذن يقولون لا يعاد الجسم، وبالتالي لا يعاد الإنسان كجسم وروح. احنا نستبعد هذا، وبالتالي نحن لا نؤمن بما تقولونه أيها المؤمنون بالله لكن القرآن كان له رد على ذلك. طبعا القرآن له دليلين. ممكن نختصر كل هذا في دليل النشأة الأولى على
صيرورة التراب إنسان. نعم. لأنهم دائما إذا متنا وكنا ترابا إنا لفي خلق جديد، وإن تعجب فعجب قولهم إذا متنا وكنا ترابا، يعني كل أو إن تعجب إذا كنا ترابا أئنا لمبعوثون، إذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد. استبعاد أن يصير التراب إلى خلق جديد ثاني. هذا بالنسبة للشبهة الأولى. الشبهة الثانية برضو أن بعد أن يصيروا ترابا وذرات يكونون إنسان واعي وعاقل وفيه الروح وفيه الإدراك أو فيه الشعور على مذهبهم. استبعادين عندنا دليلين بدليل النشأة الأولى. دليل النشأة الأولى، ولذلك مثلا تعجب في يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث، يعني كان والله أنتم يا أيها الناس، يعني مش كل الناس طبعا، الملحدين، إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. ولكن لاحظ الإجابة، السؤال عن إنكار في البعث، إن كنتم في ريب من البعث، الإجابة ما قالش أننا يعني استدل على أن في كذا وكذا، خدهم مباشرة إلى منطقة الخلق الأول، فإنا خلقناكم، يعني السؤال عن البعث والإجابة في بداية بدء الخلق. بدء الخلق، ما العلاقة بين الاثنين؟ ودي الذي لو فكر فيها الملحد ربما يعني يعود إلى صواب. بيقول يعني باختصار كده، والله إن كنتم أنتم بتستبعدوا أيها الملحدون أن يعود الإنسان الذي تفتت إلى ذرات إلى إنسان كائن يشعر ويعقل وإلى آخره، عايز يقول لهم أنتوا جيتوا إزاي؟ فتذكر تذكر بدء الخلق عندك. أنت جيت من فين؟ أنت جيت من عدم. أظن لا يمكن أحد أنه كان عدما ثم وجد، وأنه من تراب. فبيقول له طيب أنت نسيت ليه؟ ما دام أنت بتقول والله أنا يعني نسيت ليه أن نحن فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم إلى آخر. فإذا كنت هتستبعد هنا، استبعد هنا بقى. كنت هستبعد أنك ستعود مرة أخرى، يجب أولا أن تستبعد أنك أنت موجود بعد عدم. وإذا وصل الملحد إلى هذا فهو مجنون لا شك. إذا أنكر أن يقول والله أنا أنكر أن أكون موجودا وجدت بعد عدم، من حيسمعه؟ هو من حيعقل عن هذا الكلام؟ إذا كان منهج القرآن في الرد على منكر البعث هو التذكير ببداية سبحانه وتعالى. طبعا لفت الأنظار ولفت العقول إلى أنك أنت الأول لم تكن شيئا، كنت عدما، ثم بعد ذلك خلقت من تراب، يعني من مادة ثم هذه المادة أصبحت إنسان وأصبحت كائن حي عاقل إلى آخره. ليه بتستبعد هنا أنك أنت بعد ما تتفتت تعود مرة أخرى من تراب كما جئت من تراب؟ أنت في البداية جئت من تراب وكنت عدما ثم كنت حيا. هنا نفس القضية، أنك أنت هنا صرت إلى تراب، فما المانع أن تعود مرة أخرى إلى أن تكون حيا وليس من عدم هذه المرة حتى ولو. وإذا افترضت أن ده عدم فأنت كنت في عدم. فما الفرق بين العدمين؟ وما هو الفرق أبسط في المرحلة الثانية لأنه لم يفهم. هذا هو ما سنقوله في الدليل القادم. لكن الآن أن الإنسان عنده تجربة في وجود بعد عدم، في الوجود بعد العدم. يعني الإنسان مؤمن ويعتقد ويمارس حياته بناء على هذه المسلمة، هي أنه كان عدما ثم وجد أو صار إلى وجود. ليه بتستبعد أنك أنت حين تعدم مرة ثانية وسنسلم أنك ستعدم تماما أن تعود إلى الحياة؟ ومنكروا البعث لا ينكرون كيف بدأوا، كيف نشأوا. والله ما أنا بقول لحضرتك نشأوا من العدم. طبعا هو حد ينكر أنه ما كانش ثم كان؟ إذا كان والله ينكر العدم خلاص ده يبقى موجود في منذ القدم بقى. حتى القدم له بداية. يعني بغض النظر هو حد يعني يطرأ عليه على تفكيره، إلا إذا كان رجل يعني سيعالج من الهوس الفكري. هو مؤمن، ولذلك القرآن فعلا دليل
في العظم كده زي ما بيقولوا. أنت لا تؤمن بأنك أنت بعد أن كنت عدما ستبعث وتكون إنسان. طب يعني لما صدقت بأنك أنت كنت عدما ثم كنت حيا؟ أي فرق بين العدمين، وأي فرق بين الوجودين، وأي فرق بين الوجود بعد العدم حين خلقت والوجود بعد العدم في البعث؟ نعم. منطقيا صحيح يعني، وأنا كنت أتمنى يعني أي حد يقول لي الفرق من الناحية العقلية. أنا عايش ليل نهار في أننا كنت عدما ثم وجدت، أو وجدت من عدم، فلما أستبعد مرة أخرى أن أوجد بعد عدم؟ إذا كان والله أنت مش مصدق هنا ما تصدقش هنا، صدقت هنا ومشت المسألة صدق هنا برضه. ده ما نطلق عليه دليل النشأة الأولى في القرآن، أيضا دليل النشأة الأولى في الإعادة. في الإعادة يقول لك كيف تعاد يعني إعادة الحياة أو إعادة الروح. القرآن الكريم فيه رد عليهم برضه بالنشأة الأولى. وضرب لنا مثلا القرآن، لأن ذهب بعض الكفار إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومعه عظام ميت قد رمت وبليت وفتتها أمامه، وقال له يعني أتزعم أن ربك يحيي وفتتها هذه العظام بعدما فتتت ورمت وبليت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم يبعثك ويدخلك النار. فعلا سجل عليه لأنه فيلسوف راح بقى يتفلسف على سجل عليه، وها طبعا مات كافرا. النبي صلى الله عليه وسلم بكل هدوء نعم كل ده يبعثه ويبعثك أنت ويدخلك النار أيضا. فالآية نزلت بعد ذلك وضرب لنا مثلا، يعني جاب له زي ما بنقول احنا في دروسنا الحاجات اللي بتوضح ضرب لنا مثلا اللي هو تفتيت العظام ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم. شو بقى الإجابة؟ قل، يعني الإجابة للنبي صلى الله عليه وسلم يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. وبعدين ضرب أمثلة من يعني الذي جعلكم من الشجر الأخضر نارا، الذي جعل من الشجر الأخضر نار ييبس ثم يكون نارا، يستطيع أن يجعل من هذه الذرات والعظام المفتتة حياة، يعني يخرج النقيض من النقيض. ولذلك هذا الدليل هو من أقوى الأدلة. قال المفسرون احنا نقرأ هذه الآية لكن لا نلتفت إليه. في آية أخرى وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. أنا عايز أتوقف عنده وهو أهون عليه. القرآن يلفت النظر، الله سبحانه وتعالى، ودي كلها إشارات عقلية، هذه خطابات عقلية أولا وأخيرا، يلفت النظر ويسائل العقل. وهو الذي يبدأ الخلق، لأن العقل فعلا مؤمن ببدء الخلق، فيش كلام، سواء ملحد ولا غير، كله مؤمن بأن أنا لي بداية. يبدأ الخلق ثم يعيده دحا وهو أهون عليه، يعني الإعادة أهون على الله من بدء الخلق طبعا، ولله المثل الأعلى. فالمفسرون يقولون يعني هذا كضرب مثل حتى أفهم، لكن إياك أن تعتقد أن قدرة الله سبحانه وتعالى تعجز عن شيء، يوجد شيء بالنسبة لها أسهل أو أهون أو أصعب. فقدرة الله واحدة، ولكن بالنسبة لنا علينا أن نفهم أن الشيء الذي وجد أولا من عدم إيجاده أصعب بكثير جدا من تجميع، من إعادته مرة أخرى. ذرات الجسد المتفتتة والمتفرقة. فعلا قالوا لماذا؟ قالوا لأن فعلا التجميع والالتئام أسهل من الخلق من عدم. لما حضرتك لما هذه الطاولة مثلا تبتدي تعملها من جديد كصورة ثم كذا وكذا، أصعب من أنها تتفكك ثم تربطها بعد ذلك وتعيدها إلى ما كانت عليه. فدائما الإعادة أهون من الابتداء. وقالوا أن الموجودات في الابتداء ليه كانت أهون؟ ليه كان الإعادة أهون؟ لأن الموجودات في الابتداء اكتسبت ملكة الوجود، يعني شفت الوجود واتصفت بالوجود. هنا أمران في الابتداء، خلق من عدم واتصاف بالوجود. في الإعادة أمر واحد وهو إعادة إلى الوجود، إعادة إلى الوجود، وما فيه أمر واحد أو ما يحتاج إلى أمر واحد أسهل في إيجاده
مما يحتاج إلى أمرين. فهذا الموجود اكتسب ملكة الإيجاد، لكن هذه الأهوانية يسمونها بالنسبة لنا وليست بالنسبة لله سبحانه وتعالى. فهذه خطابات عقلية للعقل وأدلة عقلية على البعث، العقل يقبلها ولا يستطيع أن يرفضها. بعد الإيمان بالبعث تأتي مرحلة الحشر، ما هي مجريات الحشر وما هي مراحله؟